من مارسيليا مراسل التلفزيون سمير شعابنة الذي ما زال يواصل أداء مهمته ومتجند للعملية، رغم أننا اليوم رغم أنه بلغنا نبأ وفاة والده بالجزائر، فتعازينا لسمير ولكل أفراد العائلة. للمتابعة. مارسيليا المدينة الأولى في فرنسا الأكثر كثافة سكانية، لأميلة نصيرة في الأخير إلى الإمكانيات المادية والبشرية التي سخرتها القنصلية الجزائرية بمدينة مارسيليا لإنجاح اليوم الأول من هذه الانتخابات. سميرة شعبنا، التلفزة الجزائرية، مارسيليا. ربما المشاهدون لا يعرفون أنك لم ترى والدك عندما توفي لأنك كنت في تغطية للتلفزيون الجزائري. صح. أنت لم تحضر جنازة والدك. صح. يوم 10 أبريل على 10 تاع الصباح كلمتني ابنة أختي وقالت لي جدي توفى، فما لقيتش واش ندير، لقيت روحي أمام أمرين ما نقولش أحلاهما مر. يعني أنا حبيت نمشي نشوف بابا، يعني نحضر له الدفينة نتاعو، ولأنه كنت غايب لسنوات قبل، وكذلك يعني شفت باللي الانتخابات مهمة وما كانش واحد اللي راح يعني يكون في مكاني، وطلبوا مني وضروري. وتعرف انت الهجرة كنا بكري نخدموا اكثر على المهاجرين، المهاجرين كي يروحوا ينتخبوا يكونوا ينتخبوا بكثافة، الجزائريين هنا يتنقلوا، فما لقيتش يعني حل بكل صراحة. كيفاش عشت هذيك اللحظة؟ عشتها واش نقول لك، عشتها يعني كيت حزنت يعني لمدة، ومن بعد كنت امام امر الواقع. يعني لقيت روحي مطالب انه هذا واجب وطني، واجب وطني، انتخابات رئاسيه ماشي انتخابات محليه ولا تشريعية، وبالتالي قعدت فما غطيت الانتخابات. يوم السبت ولا احد خدمت مارساي، يوم الاثنين رحت لمدريد لانه كذلك ما كانش عندهم مراسل اللي يروح لمدريد، ويوم الاربعاء والخميس رحت لكن الشيء اللي اسفني وهذه نقولها يعني لانه هي في قلبي وانت اعطيتني فرصة باش نقول باش نعطي بعض الحقائق. يوم السبت علنوا في التلفزيون الجزائري في الاخبار انه الاب تاعي توفى، وانا كنت نأدي في الواجب والمهمه تاعي. كلمت سفيرنا انذاك، كلمت السفير تاعنا في روما، ربما هو يسمع فيا الان يعني. كلمته يوم السبت قلت له سعادة السفير راهو التلفزيون الجزائري يطلب مني باش نجي ننقل اجواء الانتخابات عندك يوم الاربعاء، وانا الاب تاعي علنوا عليه يوم امس مات. فقال لي السفير يا اخي انا ما نقدرش وكيفاش. قلت له انا واش طلبت منه؟ طلبت منه فقط يرسل لي سيارة للمطار تاع روما، لانه روما المطار تاع روما بعيد عن المدينة. فهو كانه طلبت منه السماء يعني، وحنايا وما قالوليش ومن الوزارة ما عيطوليش، وانا ما عنديش بيجي يعني ما عنديش ميزانية للشيء هذا. فتعجبت انا، قلت دابا ما حضرتلوش مات، وراني راح نجيك باش نخدمك، يعني باش نخدمك وباش نغطي وباش ندير وندير وندير، وفي اخر المطاف انت كسفير ما تقدرش تبعث سيارة اللي عندك ارماده من السيارات، تبعث لي سيارة اللي تجيبني لانه انا راح روما ما نعرفهاش. فانا تاسفت كثير يعني، شفت من جانب انسان يخدم البلد تاعو واجب وطني، ومن جهة هذا سفير اللي يمثل بلدنا واللي راح تروح تخدم له وتخدمه وتخدم صوره يعني الجالية في ايطاليا، واللي ما دارش الواجب هذا. نتأسف يعني بكل صراحة. قلة الوفاء أمر مهين ومشين، ونحن نشعر فعلا بالاستياء في التعامل مع من يخدمون الجزائر في الداخل والخارج.